تتم في الفيديوهات اللي قبل. غنحاولو نشوفو دابا اكزرسيس 4. اكزرسيس 4 قال لك ديتيرميني لي بارتي ريال و ايماجينير، يعني غنحاولو فهاد عندنا الزيد هاد نومبر كومبلكس، غنحاولو نحدو لي بارتي ريال بوحدو و لي بارتي ايماجينير بوحدها بطبيعة الحال تاع الزيد هذا بطبيعة الحال. let's go it. donc زد ا donc 1 plus i fois 2k plus 1 حيت هاد كا هذا كينتمي لفاكتوريال زد مكتبناش هادي. دونك اول حاجة شوف في التمرين هذا شنو نقولك، لوسونسيال باش تمشي عليها. ليسونسيال شنو هما؟ هذا باش هادي فورم الجبريك ياك، انت خاص ترتها اول حاجه اللي بنقول لك هنا. شوف بالنسبه لهذا واحد غيال و ايماجينير دوكا بلس 1، ولكن شوف عندنا دوكا بلس 1 يعني هاد اي تا هي راه قدر، فهمتوني، قدر انه يكون فيها بارتي ايماجين بارتي غيال. يعني اول حاجه نحدو على هذا شنو هو، عاد نفرقوا هاد الاس عليهم على هذاك. واش نديرو بالنسبه للاكسبونسيال؟ نديرو بحال بالنسبه للاكسبونسيال. علاش؟ حيت الاكسبونسيال في اي تيتا وهل هذا هو الموديل. نحاولوا نفرقوا هذا على الموديل ونفرقوا على الزاويه ديالنا ومن بعد نديرو بحال هكا. نعطيوك هاد الاس هذا وقالك حنا بارتي غيال، دونك زد ا يقال اش. دونك بحال هكا نحدو على هذا 1 بلس اي الموديل ديال زد فهو اش، هو غاسين 2. دونك باش نحتاجو نقولها لكم ياك على 1 بلس على غاسين 2 بلس اي غاسين 2. ها زد موديل زد هي اش، هذا او كاري زائد واحد او كاري هي غاسين 2. دونك باين شنو هي. دونك غاسين 2 واحد غاسين 2 هي غاسين 2 على 2 بلس هي غاسين 2 على 2 فوا اي. كاين لي مباشرة غادي يعوضها، ولكن بغيت نبين لكم على كيفما جبناها اصلا. هي 2 هذه هي كوس بيسو 4 وهذه هي سينيس بيسو 4. مزيان. دونك قلت لك كتبها لي على الشكل الاوسي، هي تكتبها لي على الشكل هذا، هي جذر 2 يعني هذا هو الموديل اي تيتا هي بيسو 4. فاهمين دابا ياك؟ هذا فاهمين دابا. دونك كنحاول نكتب نعوض هذه هنا، غتولي عندي هي غاسين 2 في اكسبونسيال اي بيسو 4 فوا 2 كا بلس 1. دونك تينا فاهمين. الوغ غنحاولو هذا نديروه في الاس هنا، هي غاسين 2 فوا 2 كا بلس 1 ونحاولو نديرو حتى بالنسبة لهنا اي بيسو 4 فوا 2 كا بلس 1. تينا فاهمين. متحاولش تقتني البلاصة، يعني غنحاول نكتب هنا زد ا هي قلنا هي 2 فوا 2 كا بلس 1 اكسبونسيال اي بيسو 4 فوا 2 كا بلس 1. دونك مزيان. شوف هادي بارتي غير، ولكن حتى هنا كاين واحد بارتي غير و بارتي ايماجينير، غنحاول نبينها. خلو هادي ابار هي 2 كا بلس 1، خلوها ابار وهادي نحاول نفرقوها حيت عندنا اش اي تيتا راه ديجا هي كوس تيتا بلس اي سينوس تيتا. هادي كلها كتمثل لنا تيتا، ها اي هادي كلها كتمثل لنا هي اش، هي تيتا. نحاول نديرها بينا، هي زد ا كتساوي هي نحاول نكتبها نيت. دونك هي كوسينوس ديال اش
كوسينوس تيتا اللي هي بي سور 4 فوا 2 كا بلس 1 ياك بلس اي سينوس ديال بي سور 4 فوا 2 كا بلس 1. دونك هادشي كامل باين التالي باين واضح. دونك هذا فوا هذا راه بارتي غيال بارتي مالها بارتي غيال. هذا فوا هذا كيعطينا اش بارتي ايماجينير. دونك هذا فوا هذا كيعطينا بارتي غيال اللي هاي ما فيهاش اي ياك. هنا فينا اي هذه بارتي ايماجينير. لا قلت لك بارتي ايماجينير ما تكتبش ليها اي، كتب لي غير هذه اي. هذا فوا هذا غير اي. هاي بارتي ايماجينير هي 2 فوا 2 كا بلس 1 باش نوضحها لكم فوا سينوس بي سور 4 فوا 2 كا بلس 1 صافي. هذه هي بارتي. هذاك اللي كتكون حدا اي راه هي بارتي ايماجينير اللي كتكون حدا بارتي ايماجينير هي هذه. دونك تي هنا مفهوم ياك واضح. انتقلوا لهنا انتقلوا لتما. دونك شنو نطلب لنا هنا في التمرين تا هو نضبطوه اش يعني تا هو بارتي غير و بارتي ايماجينير. الوغ اللي جا بسم الله ما كاينش المشكل هنا ياك ما كاين موت مشكل. سير 1 بلس كوسينوس بيلتا. شوف راه اختلاف كاين انا الفا وانا بيلتا باش نتفقوا غير هنا فوتوكوبي ما واضحاش مزيان. كوسينوس بيلتا بلس سينوس بيلتا بلس سينوس بيلتا. الوغ سير اول حاجه ردها اكسبرونسي. اش كنحاول نردها باش كتلعب اكسبرونسي يعني العلاقات ديالو فيه زائد ناقص. كاش كنعاود كنحيد علاش. شوف هذه بارتي غيال اول حاجه راه شوف انا اياك هذا بحال هكا ديما كنخدمو في اكسبرونسيل هو احسن حاجه. دونك 1 بلس كوسينوس الفا بلس اي سينوس الفا ولا 1 بلس كوسينوس بيلتا اي سينوس بيلتا هي اي سينوس الفا وهنا 1 بلس اي بيلتا. دونك دي هنا مفاهمين. دونك واضح دي هنا. دونك باين ياك باين واضح. دونك اول حاجه شوف غنعمل بالفا سوغ دو. دونك ديما بغيت تعمل نخدم هادي الفا سوغ دو. علاش في كتجي تعمل غتولي الفا سوغ دو. غنقول لكم علاش ديما تقدر خاصك تقسم على جوج. هنا زيد فيك زيد بي تساوي اش. غنعمل بهادي غنقول لكم علاش. غير شوف عندنا واحد باش يكون واحد. شوف كانت هادي واحد. شنو هادي واحد هي اكسبرونسيل اي زيرو ياك. اي حاجه اس زيرو هي واحد ياك. باش يكون هنا زيرو باش نجمع هادي مع هادي خاصنا ندير اي الفا سوغ دو. جمع هادي مع هادي عطيك هي او زيرو. هادي او زيرو هي واحد. فاهمين واضح. الوغ شوف معايا هنا باش نحصل على هادي شنو خاصني ندير. غندير اختها هي نيت. علاش نجمع ليها هادي مع هادي غتولي الفا هي جوج الفا سوغ دو. غتولي هي اللي شرحتها في داك الفيديو اخر بلس الفا سوغ دو. غتولي هي دو الفا سوغ دو هي دو. تولي هي اي الفا اللي هي هادي. فاهمين. دونك هنا
بيلتا ياك ماش غالطين، عطانا بيلتا عطاهم بيلتا، بيلتا سولي نفس الحاجة. باش يكون هنا خاصنا نديرو بيلتا سوغ دو اي بلس اي بيلتا سوغ دو، اختانيت كما قلت لكم باش تولي بيلتا ياك. الوغ زد بي هنا نحاولو نطلعو على الفوق. شوف الا كان اكسبرونسيل اي تيتا على اكسبرونسيل اي الفا، شنو هي هذه هي اي تيتا موا الفا. باش نحاول نخدم هنا ياك، هذا طلع لي هادي غتولي اكسبرونسيل الفا سوغ دو موا بيتا سوغ دو. مزيان موت مزيان. دونك هنا شنو كاين عندنا؟ هذه هي كوسينوس دو كوسينوس الفا سوغ دو، واضح. وهنا دو كوسينوس بيتا سوغ دو. غتقول لي ما شفتيها، اصبر معايا اخي امين شفتها العلاقة. وخا عاودت داك الفيديو غنحاول نشرحها تاني. هنا عندي هادي هي هادي وهادي هي هادي ياك. هادي شنو هي؟ هادي هي كوسينوس الفا سوغ دو و اي سينوس الفا سوغ دو. هادي شنو هي؟ هادي هي كوسينوس الفا سوغ دو بلس اي سينوس الفا سوغ دو. شنو كاين هنا؟ كاين زائد. شنو كاين هنا؟ انا كاين زائد، يعني شنو خاصني ندير؟ خاصني ندير هادي زائد هادي ياك. ندير ليه يعني خاصني ندير هذا زائد هذا، ندير هذا زائد هذا راه يمشي، وتبقى عندي جوج كوسينوس الفا سوغ دو. تاعنا بالنسبة تاعنا نفس الحاجة نفس الشيء، غادي جوج مع جوج ياك. وتبقى عندنا هي اش؟ تبقى عندنا هي زد بي اكسبرونسيل الفا سوغ دو موان بيتا سوغ دو على كوسينوس الفا سوغ دو على كوسينوس بيتا سوغ دو. اذا حاولنا قاع نزيدو هادي، نحاولو نفرقو باش تبان بارتي غير بارتي ايماجينير بوحدها. دونك هادي هي كوسينوس الفا سوغ دو موان بيتا سوغ دو بلس اي سينوس الفا سوغ دو موان بيتا سوغ دو فوا اش فوا كوسينوس الفا سوغ دو كوسينوس بيتا سوغ دو. مزيان. دونك هذا الا قلت لك بارتي غير شنو هو بارتي غير هذا وهذا، هذه هي بارتي غير ديال زد بي. بارتي ايماجينير شنو هي هذا وهذا، هذه هي بارتي ايماجينير ديال زد بي. دونك هنا مفهوم الدراري، واضح داكشي. دونك دير هادي كاملة. دونك بون كوراج، ونتلاقاو في اكزرسيس 5.